واش ما عمرك شفتي برج محمد السادس من اعلى قمة كاينه في سلا؟ اليوم غادي نجري في الغابة وغادي نطلع نشوف واحد المنظر اللي غادي يخليك مدهوش. واو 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 على منظر. اليوم قررت ندير واحد التحدي، نجري وسط الغابة في سلا ونطلع اعلى قمة جبلية كاينه في سلا باش نشوف برج محمد السادس من زاوية مختلفة اللي ما عمر شي واحد طلع لهاد القمه هادي وشافوا هاد الشوفه هادي. يلا نعيشوا التحدي كاملين. شوفوا الطبيعة، هاد الهدوء ديال الريح والطبيعة ماشي ساهل تجري هنايا. الطاقة اللي كتاخد في هاد البلاصة خيالية الصراحة. هانتوما كيما كتشوفوا الأجواء. من هنا غادي نطلعو، من هنا غادي نطلع باش نطلع نشوف أعلى قمة جبلية ديال برج محمد السادس ونشوفوا الجمالية ديالو. هانتوما الأجواء كيفاش دايرة، طبيعة يا سلام يا سلام، طبيعة ما أحلى الطبيعة. داكشي زوين صراحة، شي واعر ديال بصح. واو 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 على طلعة، بو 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 بو، شو على طلعة، شو على طلعة، شو. ويلي ويلي ويلي، الا كنت غنطيح بالله. هذا هو التحدي. بيني وبينكم بديت كنحس بالعيا، ولكن قربت نوصل. ما بقى ليا والو ونوصل، خاصني نكمل، كاينش الاستسلام. شوف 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 الطلعة كي دايرة. هذا راه ماشي غير طبيعة ولا منظر ولا هذا تحدي النفس، ماشي خصك تحدى النفس ديالك. ديما النفس كتقول لك ما تكملش، ولكن خاصك تتحدى النفس. قربت نوصل، ما خصنيش نستسلم. واو واو واو، ما خصنيش نستسلم والو، ما نتفاكش. شوف هادشي كيزلق. هاي طلع بالله. واو واو واو. شنو كاين هنا؟ شنو كاين هنا؟ يكون شي حلوف هنايا. هاي طلع بالله. واو واو واو. شنو كاين هنا؟ شنو كاين هنا؟ يكون شي حلوف هنايا. واخيرا واخيرا وصلنا، واخيرا وصلت. هاي الطريق هي هادي. ما طلعت، ما طلعت. واو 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 على منظر. هذا هو برج محمد السادس. عرفتوا المنظر من هنايا وراه واعر ديال بصح، والله ما تيبان في الواقع بحال الكاميرا، خاصك تشوفوه في الواقع. والله تا واعر من هنايا تيبان واحد الديكور اللي واعر. هانتوما شوفوا معايا، شوفوا. واو واو، يستاهل يستاهل التكرفيصه هادي، يستاهل. هانتوما شوفوا، هانتوما الاجواء. الله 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 الله. شوف شوف شوف، هذه هي اعلى قمة. كاينه في سلا والرباط باش تشوف البرج محمد السادس بهذا الديكور هذا. ما كاينه الشمس تيبان واعر. شوف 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 شوف، تبارك الله تبارك الله تبارك. شوف كي كيبان. حسان، حسان المسرح، داكشي ناضي. هذه هي الغابة ديال الحواله، هي هادي. ها نتوما اجواء رائعه، يا سلام. صراحة منظر واعر. الا كنتي في سلا خاصك تجي لهاد البلاصة هادي وتشوف المنظر بعينيك. الصراحة في الكاميرا ما تيبانش بحال الواقع. راه هو البرج بحال الواقع. الصراحة منظر اللي زوين. الا عجبكم la vidéo تنساوش ديروا واحد like، abonner، وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، ونتلاقاو في شي vlog جديد ان شاء الله. نتمنى تكون عجباتكم هاد التجربة هادي اللي الصراحة واعره. خاصك تجي تشوف المنظر هنايا.